قصة دموية لثأر مركب. ملكة انتقمت لوالدها بالحيلة، ووقعت في شرك حيلة أكبر، وفضلت الموت بنفسها على الموت بيد العدو. فباتت حكايتها مثلا نردده إلى اليوم: بيدي لا بيد عمرو. الزباء تقتل نفسها. بداية القصة: نائلة بنت عمرو العمليقي المعروفة تاريخيا بالزباء اعتلت عرش الجزيرة ومشارق الشام بعد مقتل والدها على يد جذيمة الأبرش ملك الحيرة. ورغم أنها ملكة إلا أنها لم تنس ثأر أبيها، بل أقسمت أن تثأر له من قاتله. ولم تكن الزباء تحكم مملكة عادية، بل امتد حكمها من الفرات إلى تدمر، وجيش بلادها كان يتكون من جنود من العمالقة يكنون لها كل الطاعة والولاء ولوالدها من قبلها، فكانوا يتطلعون أكثر منها للأخذ بثأر ملكهم المقتول. لتقرر الزباء إعلان الحرب على جذيمة، لكنه كان أيضا ملكا لا يستهان به، ويمتلك جيشا جرارا قويا، فأشارت عليها أختها أن تتمهل في خوض قتال ضده، وأنها من الممكن أن تنال بالحيلة ثأرها بأقل الخسائر. وأقنعتها بالقول: إن غزوت جذيمة فإنما هو يوم له ما بعده والحرب سجال. لتقتنع الزباء بمشورة شقيقتها، وبالفعل قررت اللجوء للحيلة. الأخذ بالثأر. راسلت الزباء ملك الحيرة وخطبته لنفسها قائلة: أما بعد، فإن ملك النساء قبح في السماع وضعف في السلطان، وإنني لم أجد لملكي ونفسي كفؤا غيرك. وما أن قرأ الملك رسالتها حتى لامست مشاعره وأرضت غروره، وظن فعلا أن الزباء بحاجته، لذلك لجأت إليه رغم أنه قاتل أبيها. وشجعه المقربون منه على الأمر كي يتزوجها ويستولي على حكمها، إلا واحد منهم كان معروفا بالحكمة وبعد النظر. خاطبه محذرا: يا مولاي، اكتب إليها إن كانت صادقة فلتقبل إليك، وإلا فلا تمكنها من نفسك، وقد وترتها وقتلت أباها. إلا أن الغرور كان قد أعمى بصيرة الملك، ولم ينصت لصديقه المقرب، وكان اسمه قصير بن سعد، بل أخذ بنصيحة ابن أخته عمرو بن عدي الذي شجعه قائلا: يا خالي ومولاي، إن قومي اليوم مع الزباء، فإذا رأوك صاروا معك. المشورة التي وافقت هوى الملك الذي طمع بالقرب من الزباء، فحسم أمره وشد الرحيل إلى تدمر ليقابل خاطبته، وكلف ابن أخته عمرو بتسيير حكم البلاد في غيابه، واصطحب معه في رحلته بعض المقربين منه ومنهم قصير. وما أن وصل حتى استقبله الجنود بحفاوة وترحيب زاد من شكوك قصير، الذي عبر عن مخاوفه للملك متكهنا: خطر يسير وخطب كبير. وكان قصير قد امتطى أسرع خيول الملك والمسماة العصا استعدادا للهرب في أي لحظة. وما أن دخل الملك قصر الزباء حتى أنهكته شربا فخرت قواه، ونادت جنودها أن أحضروا إناء من ذهب، وأمرتهم أن يقطعوا شرايين يد جذيمة ويريقوا دمه في الإناء، إذ كانت العادات آنذاك تحرم قطع رؤوس الملوك. وأثناء إراقة دمه صاحت بهم بالحذر من أن يراق منه شيء خارج الإناء، فقال الملك وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة: دعوا دما ضيعه أهله. ومات على الفور. الحيلة بالحيلة. فر قصير هاربا ممتطيا العصا بعد أن قتل الملك وكل من كانوا يرافقونه، وعاد إلى عمرو يخبره بمقتل خاله، ليقف عمرو بن عدي محتارا كيف سيأخذ بثأر خاله. وكانت حيلة قصير جاهزة، إذ طلب من عمرو أن يجدع له أنفه ويجلده ويتركه يذهب لملاقاة الزباء. وحين رفض عمرو جذع قصير أنفه بنفسه وانطلق إلى تدمر ليخبر الملكة بأن عمرو بن عدي جذع أنفه واتهمه بخيانة خاله، وبأنه هو من غرر به وتركه لمصيره وهرب.
وكان أداؤه مقنعا جدا للملكة التي صدقت، فضمته إلى حاشيتها وعاش في قصرها وبات مقربا منها. وحين اطمأن لثقتها به كان يستأذنها بالذهاب إلى العراق لإحضار بعض البضائع والمتاع، فأذنت له مرتين أحضر لها فيهما الأقمشة والعطور، إلا أنه كان يلتقي متخفيا بعمرو بن عدي. بيدي لا بيد عمرو. كانت الزباء تصدق الكهنة وتأخذ بمشورتهم، فسألت كاهنة ذات مرة عن مصيرها، فحذرتها قائلة: أرى هلاكك بسبب غلام مهين غير أمين، وهو عمرو بن عدي، ولن تموت بيده ولكن حتفك بيدك. فوضعت ذلك الرجل في تفكيرها، وكي تعرفه إذا ما لاقته يوما زجت رساما في قصره ليرسمه لها، وحفرت في قصرها خندقا لتتمكن من الهرب إذا ما غفلها عدو يوما. لكنها لم تكن تعلم أنها أدخلت عدوها قصرها بيدها. فقصير الذي بات يحضر الصناديق المحملة بالهدايا للملكة كانت صناديقه هذه المرة ممتلئة بعمرو وجنوده. وحين خرجت الزباء لاستقباله وكان معها من الحراس القليل، إذا بعمرو يخرج من الصندوق، فعرفته من الرسومات التي وصلتها، فتجرعت سما جهزته لتلك اللحظة، وأنهت حياتها قائلة: بيدي لا بيد عمرو. لتذهب هذه الجملة مثلا إلى اليوم لمن يفضل إنهاء حياته بيده على أن ينهيها أعداؤه.